سبيد، كلشي كيعرف سبيد. سبيد مشهور بزاف، واحد اليوتيوبر امريكي. حاليا دابا داير واحد الجولة غتكون ان شاء الله في افريقيا كاملة. دابا راه كان في بلد الجيران وداخل عندنا المغرب يعني، ومازال غيدوز على بزاف ديال الدول ديال افريقيا باش يعني سبيد صدق في الصراحة رويجل وولد الناس وكيحب الافارقة، يعني باغي يبين للعالم بانه الافارقة ناس كرماء والله يعمر لهم الدار. دابا حاليا راه في المغرب، راه كان البارح في الافتتاح ديال النهائي ديال المنتخب الوطني، وحاليا اليوم راه في مراكش ومكبرين به الناس ومهرلين به. وتحياتي للشعب المغربي، حنا المغاربة رجال ولاد الناس وقلوبنا بيضين ومحترمين الحمد لله القانون الداخلي، وكاملين جنود مجندين وراء جلالة الملك. هاد اليوتيوبرز هذا صدق رويجل وصدق ولد الناس وصدق على بزاف ديال الحاسة، يعني من تواضع لله رفعه. سبيد دار هاد الجولة ودار هاد الاشهار في سبيل الله، ونفس الوقت انسان متواضع. يعني باش نوضحوا لبعض الاشخاص ولا لبعض الاخوان، كاين اللي كيقول لك سبيد اش كيدير في المغرب. سبيد عنده جولة في جميع القارات الافريقية باش يبين للعالم بانه الناس ديال افريقيا راه ناس كرماء. وهاد الجولة ديال سبيد اللي غادي فيها القارة ولا المنطقة يعني ولا البلاد اللي غادي فيها احسن بلد هي المغرب، حيت في الصراحة المغاربة تعاملوا مع سبيد مزيان وتهلاو فيه وكرموه. وديما شعارنا خالد هو الله الوطن الملك، والله ينصر جلالة الملك والله ينصر الأسرة العلوية. ولو وصلتي حتى لهنا ما تنساش تخلي شي متابعة، والسلام عليكم.